المحلات بوكسيلا. بوكسيلا دي شركه صغيره، entreprise صغيره. واش تخدم؟ تخدم les sanibons، تخدم الجافيل، تخدم l'omo تاع القش، l'omo تاع les machines à laver en liquide. كي نقول en liquide، en liquide. وكاين des promotions، او دير promotion سيد هذاك، او دير des promotions. دوك بشوي بشوي نوريكم les promotions. ها السيد دوك يشرحكم بالوحدة بالوحده. هذا صابون مارسي. هذا صابون مارسي، une odeur، l'odeur ما عندي ما نقول لك. سمت البارفان. صابون مارسي ولا صابون مارسي، l'odeur تاعو لو كان جات الكاميرا دوك تفيلمي نفيلميوه. وعندنا في le chat الازرق. هذا اسمه؟ le chat. le chat، هذا le chat معروف، يعني بالاخر معروف le chat. هذا pour الصابون تاع les machines à laver، تاع القش، كيما نقولوا هنا تاع القش، صابون liquide، تصلح في ال machine à laver وتصلح في التاني حتى اللي تغسل يديها. هذا fleur blanche. la fleur blanche، ورده بيضاء. كما قلت لكم يعني liquide وهذا كان الله يبارك، يعني ما عندي ما نقول لك. هذا même فيه الريحة ما شاء الله. هذا liquide، هذا la fleur blanche كيما هي راهي بيضاء، كيما كنتو تشوفوها راهي بيضاء. بالنسبة صابون liquide عندنا la fleur blanche كيما راكم تشوفوا. le chat. عندنا le chat. وكاين صابون مارسي. وصابون مارسي. هادو sont des produits تاع pour les machines à laver ولا تاع القش. في 10 لتر، في 10 لترات كاين ثاني مارسي وكاين الورده البيضاء وكاين le chat، يعني كاين. حتى في 10 لتر. Bon، نقزو لحاجة اخرى. قدا انا نسقسيك برك، قدا عندك بلي حليت هنايا؟ عندنا واحد 3 jours. 3 jours برك. ان شاء الله، ان شاء الله ربي بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله. دوك نكملوا معك كي هو. دوكا نهضروا على الصانيبو. الصانيبو. الصانيبو عندنا، شوف، عندنا فيه امواج البحر. امواج البحر. عندنا فيه الخزامه lavande. خزامة، هذه اللوطانيه violet هذه. خزامه، وعندنا هذا الياسمين. الياسمين. وال pêche، وعندنا ثاني الورد، وكاين في ال citron. في ال citron، والله. يعني الواحد ثاني ما شاء الله حاجه. هو اسوام معقولين ثاني. سوما شوف، داير له 7500 قرعه هكا لتر، البيدون ندير له 18000. فيه 5 لتر، يعني اسوام ما شاء الله حاجة مليحة. عندنا في ال lave-sol ثاني. وهذا وش هو هذا؟ هذا lave-sol، lave-sol منظف الارضيات. منظف الارضيات. فيه ثاني في lavande، في الامواج البحر، فيه في الياسمين، فيه في الصحراء. هاي والله. ونروحوا للجافيل. جافيل. جافيل عندنا 5 لتر دايرين له 15000. كذا ال degré تاعو؟ 12 degrés. 12 degrés. رانا دايرين له 15000 في البيدون. والقرعه عندنا ثاني القرعة صغيرة اللتر، اللي يحب يدي اللتر ولا يدي un litre كذا يدير؟ دار 7000. 7000 ولي ب 10000 في الحوانت تلقى ب 10000. وعندنا في الايزيس. ايزيس تاع المواعن هذا. ايزيس عندنا هذه القرعة الكبيرة وعندنا القرعة الصغيرة وعندنا هذا بيدون تاع 3 لتر. 3 لتر. 3 لتر هذا رانا دايرين له 29000. 29000، الله با با. يعني سوام سوام معقولين وسلعه ثاني ما شاء الله عمي، وهذا تشوف قدام عينيك يعني هنا. وثقيل. كالا كلشي يعني حاجة يعني ما شاء الله. كما راكم تشوفوا ها ثقيل لاباس عليه. غير تفتح البيدون تضرب تلقاك ريحه ال citron يعني. عندنا الازرق هذا تاع الحديد. ازرق تاع الحديد. فيها ثلاثة، هذه نحسبوا فيها 5000. 5000 فيها ثلاثة. فيها ثلاثة. كيما راهي هذه. كيما راكم تشوف فيها ثلاثة ب 5000. الفحلة الناس الكل يعرفوها، يعني الفحلة ثلاثة ب 10000. ثلاثة ب 10000. البالية عندنا الرطبة ولا الحرشة 10000. ال frottoir 10000. 10000. شيفونة تاع ال potager 4 ب 10000. 4 ب 10000. 4 ب 10000. تسمى باطل. النشافة 5000. 5000 فرنك. Yes. يعني حاجة. وعندنا الكوطة هذه. الكوطة هذه وش فيها؟ عطيني الكوطة هذه وش فيها؟ عندك فيها frottoir، بالية، فيها نشافة، فيها وحدة lavette، فيها ثلاثة lavettes normales العادية هذيك، وفيها ثلاثة اجاكس حديد، وفيها شيفونة تاع potager، وعندك معها قرعة ايزيس، قرعة جافير، قرعة صانيبو، كلش ب 50000. كلش. ها شوف يعني، شوف يعني ثلاثة. عندنا واحد ايزيس تاع المواعن، قرعة جافير، واحدة صانيبون،. وفيها باليه. هنا قدامكم مشروحين. هاي voilà، هاي ها مطروحين. هذه lavette فيها شيفونه تاع ال potager، فيها ثلاثة l'Ajax تاع الحديد، النشافه، ال frottoir والباليه وال lavette هذه. كل شيء ب 10000. يعني كنا حسبوا، يعني هو قال لك انا الباليه كي دير 10000. 10000، هاي 10، هاي 20، هذه هنا قلنا ثلاثة ب 10000. وهذا 5000. 5000 صافي 25، وهذه ثلاثة ب 10000، سما راه وحدها هنا راك في 50. وهذا كلش من نبات. voilà، يعني شوف un lot complet، un lot complet. نحيو الحلويات برك، نحيو الحلويات، un lot complet كيما راكم تشوفوا، lot complet هذا ب 10000 برك. ب 50000. 50000. 50000 كيما راكم تشوفوا. فيها 15 قطعه. فيها باليه، فيها تاع المواعن، فيها frottoir، فيها نشافه، فيها ثلاثة تاع المواعن ثاني تاع الحديد وجافيل وهذاك. والمهم هذو كل شيء ب 10، ب 50000، 50000 برك. frigo complet، يعني عندنا فيهم كيما هذا في ال rose، وعندنا في ال pêche، عندنا في الياسمين، في الخزامه وفي ال citron. bidon 5 اطارات نحسبوا فيه 18000. 5 اطارات ب 18000، هذه يعني prix choc هذه، ماشي prix choc برك، ما عندي ما نقول، ما لقيتش prix هذا، يعني مازال ما لقيناش prix هذا. وان شاء الله نقولوا تعجبهم. كيما راكم تشوفوها. وكي نقول لكم انا راني شميت، انا مانيش نفوخ ولا نزوخ، ونتحسب على كلمتي ونتحسب على الشيء اللي نهضر فيه. والله العظيم، والله العظيم غير l'odeur ما كان فيها l'odeur. و même صانيبون تاع المعن كانوا يبيعوا فيه صانيبون تاع المعن حتى تاع الشركات، ما نقدرش نسمي فيهم خفاف. هذه راهي ثقيله، هي ثقيله، وقد ما تكون ثقيلة، قد ما تكون ثقيلة، قد ما تكون مليحة. يعني في l'Omo، يعني دير غير شوية برك تغسل لك المعن، ما نقدرش دير انت ايطره كاملة. و les sanibons فيهم الروايح، شوف شميتهم دوك هذا وين. هما ثاني عمي فؤاد، شوف جماعة les restaurants ولا القهاوي ولا جماعة lavage ولا هذيك، نوصلوا له خويا، يدير la commande تاعو، نوصل له حتى لعند الحانوت تاعو، المحل تاعو. راهم كيما جماعة راهم يديروا عندنا la commande تاع les zestes كبير، ولا جماعة lavage يدوموندو في الصابون الكبير هذاك. ديت لهم، شافوا l'échantillon، كومونداو من عندنا، يعني الحمد لله يا ربي عجبتهم السلعة. يدير la commande خويا، نوصل له لعنده الحانوت، ما عنديش فيهم مشكل، وبريات ملاح، ونزيدو نساعدوهم ونخدموا مع خاوتنا. واش انت تزيد تساعد؟ يعني شوف prix هابط وزيد تساعد. يا خويا معليش انا فؤاد، حنا خلي الناس برك ان شاء الله كما نقولوا تمشي الامور ربي. bon الحانوت هذا وراه جاي، الحانوت هذا راه جاي في القلاليس، قلاليس فوق الكوشة تاع القلاليس وين كانت الروضة بكري، وين كانت الروضة بكري، l'emplacement تاع الروضة جاي في ال coin قد قد تطلعوا على الكوشة تاع القلاليس، دنقو في la gauche، كي تعودوا طالعين دنقو la gauche تاعكم، دنقو la gauche تلقى الحانوت تاعو بوكسيلا، ولا اللي يجي هابط يدنق la droite تاعو، يدنق la droite تاعو جاي في القرنيه قد قد. قال لكم livraison à domicile، يعني تاع les lavages وصحاب les lavages ولا تاع طوموبيلات ولا اي حاجة ولا شيء ولا شي با انا عنده حاجة يجيب ال quantité، يجيب ال quantité وهذاك منا. خويا قال لك خويا مجانا، عنده يوصلكم حتى لباب الدار مجانا، يعني ما يمسككم والو. les prix تاعهم يعني ماشي رخيص برك، تحت السوم تاعهم، تسمى راه يبيع بال gros هكذاك. انا نشوف انا prix de gros مش prix de détail، c'est un prix de gros. يعني مرحبا بكم في الحانوت تاع بوكسيلا. راني قلت لكم، نعاود نقول لكم وين جاي، جاي في القليليس فوق الكوشة تاع قليليس، جاي اللي يجي طالع جاي في la gauche، اللي يجي طالع جاي في la gauche. ودوك نعطيكم numéro téléphone تاعو، numéro تلقاه لتحت مكتوب لتحت، مكتوب لتحت 06 59 84 49 71. نعاود لكم بالعربية 06 59 84 49 71. نعاود لكم 06 59 84 49 71. اي حاجة تحتاجوها اخويا مرحبا بكم. هاي ترى تاع قليليس، تاع قليليس ها الروضة وين كانت، هو جاي juste ها وين جاي، موش بعيد على الكوشة تقريبا 50 متر على الكوشة. مرحبا بكم. وكلمه الاخيرة نقولوا لهم مرحبا بكم، واللي عنده يجي واللي ما عندوش يجي خويا نعطوا لهم مرحبا بكم. خويا كثر خيرك. وزيد عمي فؤاد، واللي يجي من جهتك نتايا كاينه promotion واحدة اخرى على هذه. يا سيدي قال لكم في جورتي انا، اللي يجي في جورتي انا كاينه promotion. خاطر ثاني نجيب. ان شاء الله.